السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، المهم في صحة جيده. اليوم فيديو جديد ان شاء الله. اليوم هذا الفيديو ماشي القناة ديالي بوحدها اللي مشاركه فيه حتى واحد القناة ديال واحد السيد كنشكرو بزاف بزاف، لانه تعاون معايا باش كما كنقولوا باش نوضحوا ونحلوا العينين ديال بزاف ديال الناس، بزاف ديال الطلبة حلوا لهم عينيهم، وفي نفس الوقت باش يحضيو راسهم. المهم، بما ان التسجيل ديال ال grado superior، ندخلكم نيشان في الموضوع، بان التسجيل ديال ال grado superior على الابواب، بزاف الناس سولوني في الانستغرام، ما ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثه. وهاد هاد الشيء اللي طار الفضول ديالي ومشيت كنبحث في الموضوع. كيدخلوا عندي كيقول لي: اختي مريم، لقينا واحد السيد غادي يسجلنا في ال grado superior في اسبانيا، لقينا واحد السيد غادي يسجلنا، شي كيطلب 900، شي كيطلب 1200، شي كيطلب 800، بزاف. المهم الاثمنه مختلفه، المهم كتبدا من 800 كتطلع حتى ل 2000، 1200. 1200 شحال هي بفلوس مغربيه؟ 1,040,000 ريال، 1,002,000 درهم. باش عادي هاد السيد يكون وسيط ويقيد هاد الناس في grado superior. ماشي واحد السيد، كاينين بزاف ديال الوسطاء اللي خادوا هاد الشيء حرفه. فلهذا انا المهم بغيت نبحث في الموضوع وما عنديش الوقت، ما عنديش الوقت بزاف. لهذا استعنت بالقناة ديال ريان، غتكونوا كتعرفوه لانه هو عنده خبره في هذا الشيء، عنده المهم كيفهم في هذه المسائل القانونيه، كيفهم في بزاف الحاجات عليا، وتا هو تعاون معايا باش ندير هذا الفيديو. عنده بزاف ديال البروغرامات باش كيسجل مكالمات، عنده باش كيخدم مونتاج، المهم هو عنده بزاف ديال الوسائل باش كيخدم. المهم انا قلت ليه اشنو كاين، اشنو كاين، اشنو كاين، وهو بدا المهم كيقلب في هذا الموضوع. انا بيدي قلبت، انا سولت المدرسة فين كنقرا، قلت لهم عندي واحد الفاميله ديالي، واحد البنت من الفاميله ديالي باغا تسجل في grado superior، شحال غادي يجي التسجيل؟ قالوا لي التسجيل بحالها بحال اي طالب كاين هنايا، واخا ما كايناش هي في اسبانيا، كاينه ما كايناش في التراب الاسباني، يعني كاينه في المغرب ولا كاينه في شي دولة اخرى، ولكن غادي تسجل بحال كيما كيتسجل الطالب هنايا باش كيخلص ديك l'assurance ديالو. هادشي اللي كاين. يعني انا في بلاصة فين ساكنة وفي المدرسة فين كنقرا قالوا لي هادشي، وتما طار الانتباه ديالي علاش الناس كيطلبوا هاد الاثمنه خياليه. واستعنت بهذا السيد اللي عنده قناه، ريان، الاخ ريان، استعنت به وهو زاد بحث بزاف، وغادي تشوفوا ان شاء الله الفيديو في الاخير، هتشوفوا الفيديو بكل شيء بالدلائل. حنا ما غاديش نجيو نهضروا بلا دليل لان ما كنبغيو نظلموا حتى واحد. وانا غير هذا الشيء اللي بدا كيدخل عندي: يا اختي مريم، اختي مريم، واش هذا الشيء بصح؟ راه حشومه، حشومه هذا الشيء، حشومه كتلعبوا بمشاعر الناس، حيت هاد الناس اللي كيقيدوا كيبقى يقول لك اولا القبول مضمون. حاجة اخرى بغيت نقولها لكم، هما كيحاولوا هنا في اسبانيا فاش كتدفعوا كيعطوك خمسة الاختيارات، يعني خمسة الاختيارات، خمسة الشعبات تختارهم، كيحاولوا يديروا لك بلاصة في اي وحده، ما غاديش يخليوك بلا قرايه، كيحاولوا كيديروا لك بلاصة في اي وحده. لهذا بلاد ما يبقاش يقول لك القبول مضمون، القبول مضمون، حيت هو زعما يقيدك القبول مضمون، لا قيدك اي واحد من فاميلتك، اي صديق ديالك، اي حاجه، كاين القبول، الحظوظ ديال القبول كاينين هنا، كيديروا لك بلاصة باش تقرا. ولكن هاد الثمن الخيالي، خليكم مع الفيديو وغادي تشوفوا هاد الشيء واش بصح، واش ظلمناهم، واش هاد الشيء بصح، واش. المهم خليكم مع الفيديو لانني ما بغيتش نسبق الاحداث، غادي تعرفوا بزاف الحاجات مع الفيديو. وكنعاود نشكر القناة ديال ريان، كنشكرو بزاف على المساعدة ديالو، لانني انا فاش قلت ليه اشنو كاين اشنو كاين، هو مشى بحث وضيع زعما بزاف الوقت باش يعرف هادشي واش بصح ولا لا. هادشي صالح ديالكم، حنا ما غادي نستافد. السلام عليكم الخوت والخواتات، اهلا وسهلا بالجميع، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كاين شوية ديال الشتاء، سبحان الله بدا كاين رحمه الله كتنزل، فقلت ندير واحد الفيديو لان كاين واحد الاخت سميتها مريم كوزميتيك، انا نخلي لكم الصورة ديالها غتبان ما غتخرج منا ولا منا. المهم معليش، هاد البنت هادي المهم كدرس هنا في اسبان، ضربت تقريبا شي 4 سنين، 4 سنين ونص تقريبا هكاك، كتعاون عباد الله بزاف في الجالية ولا الناس اللي باغا تجي باش تقرا ال grado superior، كتهضر على grado superior، كتنصح على grado medio شي حاجه. المهم دريه تبارك الله في المستوى. كتعطي معلومات. مؤخرا لاحظت ان لما سمعت ان كاين بزاف الناس كتروج الفكرة ديال تشجع عباد الله من المغرب بواحد الثمن 1200 1300 الاورو باش يسجل لك واحد الانسان كاين في المغرب، والله ما الله اعلم فين كاين هو، في اسبانيا في المغرب، المهم ما عرفتش. كاين قنوات كتدعم هذه الفكرة هذه، والاخت مريم دارت واحد المحاولة بغات تعرف واش بصح الثمن مطلوب هنا في الاسبان، فدارت واحد الاتصال بواحد المدرسة في المنطقة اللي كتعيش فيها. للاسف هي واحد الصديقة ديالها دار واحد المحاولة ولكن ما تسجلتش المكالمة، فقلت انايا ندير انا المحاولة من عندي انا. كما عارفين داخلين دابا من ال poste عندي من ال PC، وبغيت نوريكم يعني باش تشوفوا مزيان اننا هنايا غادي ندخل ل grado superior، غنمشي لالميريا، باش نكونوا متفقين. هذا ال centre هذا هو اللي معروف في الميريا بزاف، اللي كيمشيو ليه الشباب اللي كيبغي يدير الدراسة ديالو في ال grado superior، يعني ciclo formativo grado superior. حنا غنديرو اتصال وغنشوفوا واش فعلا l'inscription او التسجيل في هذه المؤسسات ديال. نشوف لقيت هنايا، حنا على الله داخلين دقه واحدة، باقي حتى الجاكيطه ما حيدتهاش عليا. بغيت نشوف التليفون ديالهم باش نعيطوا ليهم ان شاء الله. voilà دابا الساعة 2:30، ولكن ماشي مشكل. شوف غيكون consejería ولا دوز لي عندي formación noticias bilingüe formación académica secretaría. بالي نشوف ال secretaría، خصني التليفون ديالهم، غندخل كاع direct لعندهم نقلب على النمرة. هنا ما كاتبينش شي حاجة، المهم رجع غنجيبو النمرة وغنتاكد واش هادشي بصح ولا تا واحد النوع من النصب على حيت بنادم في هاد الوقت هادي ولا صافي كلشي كينصب، كلشي كيتكرفص. غنشوفو هنا لان المهم IES secundaria البيضاء هي النمرة كما كتشوفوها هي هنايا، غادي نطرسيها بيدي وغادي نسجلها هنا وغنحط لكم تشوفوها، وغادي نديرو مكبر الصوت وغادي نعيطو، وغادي نعيط ماشي لهاد المدرسة وانما غنعيط لكاع ال comunidades autónomas اللي كنعرفو. الاندلس هي هادي، وغادي نشوفو كاستيلا مانشا، كاتالونيا، كانتابريا، ولا بقينا الوقت. النمرة كما كتشوفوا 950 15 62 90 950. وغادي نديرو مكبر الصوت وانتم غتشوفوا. نزلنا التليفون. Muy buenas, es Albaida, ¿no? Sí. Vale, perdone que te haga una pequeña pregunta y sé que el tiempo está mal, o sea, que estabais a punto de cerrar, ¿no? Sí. Bueno, vale, perdone. Era cuestión sobre que tengo una familia que está en Marruecos y quería hacerse la inscripción de un grado superior del Colegio Albaida, o el Instituto Albaida, mejor dicho. Sí. Y quería saber el coste. ¿Es el mismo que se hace aquí en España o es un coste adicional o es un precio diferente? No, para estudiar aquí es gratuito, el mismo. Vale, vale. Lo único que la prescripción se hace en junio. Claro, sí, no, sí, ya, por eso mismo estoy llamando. Pues muchísimas gracias, no sabes, porque claro, hay gente que dice, no, que hay que abonar pues una cifra de 1000 y pico euros, digo, no puede ser. No, para hacer la prescripción es gratuita, la matrícula también es gratuita, venga de donde venga. Vale, pues muchísimas gracias, muy amable. Te dejo en paz, hasta luego, sí, que pasen buen día. Igualmente. الاولى فابور ما كاين حتى ريال، 1200 الاورو جيتو حتى لعندي انا. نمشيو دابا نشوفو في لوغرونيو، انا اختاريت لوغرونيو، قلنا نشوفو هاد البلاصة ديال لوغرونيو IES دوكا دي ناخارا كوزمو. المهم نختارو وحده، نمشيو لهادي 941، غندخلو ليها direct كاع ما عندنا لا الحالة هادي. كلهم grado superior y medio، يعني هادو كاسمو ciclos formativos. تعطلات يا خويا ولا انا اللي معطل، نقدر نكون معطل. المهم النمرة كاينه هنايا، باش ما عرفتش ما تدخل، واي واحد دخلت اليوم غادي يقول لي نفس الهضرة، ولكن المهم نقيدو. ها هو شفتوا هاد الدراري وهالبنات باش تعرفوا ان راه ما كاينش الا الشفافية، محاربة الفساد والنصابه. 941 28 79 32. انا ما غاديش ندير prefijo لان انا في اسبانيا، كنتو في المغرب غديروا 0034 وهاد الارقام. المهم هاد النمرة غنعيطوا ليها، واش تبان 941. Muy buenas, es el Instituto Cosmo García, ¿verdad? Sí. Vale, perfecto. Es que tenía una duda y sé que voy mal de tiempo porque ya estabais a punto de cerrar. Era, y perdón la molestia, era sobre una familia que tengo en Marruecos y quería hacerse una inscripción en vuestro instituto sobre algún grado superior. Y quería preguntar si hay algún coste adicional o diferente al de aquí de España. ¿O es el Aquí mismo? no se paga nada, ¿eh? Vale. Este es un colegio público. Sí, lo sé, lo sé. Solamente como es una persona que viene de Marruecos con un visado para hacerse un grado superior, quería saber si el precio es el mismo, no se paga nada o... Pues a ver, yo cuando llegue para poder apuntarse las preinscripciones, eso es gratis. Es gratis, ¿no? Sí. Muchísimas gracias. Otra cosa es que lo cojan. Ya, hombre, aparte... Yo no hay que pagar nunca nada. Vale, nunca se paga nada. Muchísimas gracias, de verdad. Ha sido Lo único muy... que se paga es luego cuando se acaba el curso para solicitar el título. Claro, eso sí que son 50 euros, ¿no? Eso ya para obtención de... Depende de lo que vaya, ¿qué es lo que quiere estudiar? Pues creo que algo de, no sé, de esto de mecánica o algo así. Es que estaba mirando por internet cerca y le di a escoger, me dijo, pues llama a este. Pero si es un grado medio o grado superior, sí. Tiene que alrededor de unos 30 euros, entre 25 y 30 euros. Tiene que debéis para solicitar el título cuando acabe de estudiar, ¿eh? Para eso cuando termina. Sí, vale. No se paga todo. Vale, muchísimas. Pero entonces no hay ni 1.000 euros, ni 1.200, ni nada, ¿no? No, hombre, eso nada. Eso viene cuando se abra la plata de inscripción. Sí. Viene aquí.